معكم بدر بولهند، فنان تشكيلي من مدينة الجديدة. هذه أول مشاركة في المهرجان أزم آرت للدورة الأولى بمدينة أزمور، اللي هي صراحة مدينة ثقافة، وهذه فرصة كبيرة باش أننا يكون واحد التبادل ديال لقاء. بدا اولا يكون لقاء مع فنانين يعني من انحاء العالم وفنانين مغاربة، فنانين محليين، التبادل ديال الافكار، تبادل التجارب وتبادل المدارس. انا بحكم انا كنشتغل على المدرسة الواقعية، ويعني كنتبادلوا les expériences، وهذه فرصة لمدينة ازمور والساكنه ديال ازمور باش نزرعوا فيهم واحد الحس فني، حس جمالي، لان الفن التشكيلي فهو رسالة توعوية، رسالة حسية اللي كتعطي واحد الانطباع وكتعطي واحد التربية للاجيال، وكنزرعوا فيهم الروح ديال المواطنة وديال الحب بين الشعوب. وهذه فرصة، ونتمنوا ان شاء الله نكونوا عند حسن الظن ديال الساكنة، وعلى امل لقاء ان شاء الله في فرص اخرى ان شاء الله. تبارك الله عليكم.